واتشو الحباب، كي داير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش كتعاودوا؟ اليوم نهضروا على الموسيقى ديال الراي قديمه، تقريبا ديال 75، الراي ديال ارمينيا، ونسمعوا لديك الجيتار ديالها، ونتمنى الناس يعجبهم هذا الفيديو. والله نبداو، ونتمنى الجميع يعجبهم الفيديو. يلا. واعر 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 واعر. الاخوان، احسن موسيقى سمعتها. هذاك مول الجيتار يكون اسبانيولي وشي حاجه، ما يمكنش يكون عربي. عنده واحد ال son ديال الجزائر، موسيقى واعر ارمينيه، كتسمع ديك ارمونيه ديال الموسيقى، ما شاء الله والله. ويلي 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 ويلي، راسي ضربنا الاخوان، راسي ضربنا. كيفاش ال rythme ديال الموسيقى وكيفاش الايقاع؟ الاخوان، سمعوا الاحلاوه ديال الايقاع، خصكم تسمعوا الموسيقى كيفاش فين غادا. هذه موسيقى قديمة وبالجيتار، حتى واحد من قد يغني بهاد mélodie. احسن اغنية في العالم، تبارك الله عليه ولا تبارك الله عليه. هاد ارميني musique مبقاش ارميني، هذا نقارض الاخوان، وتنقارض، ما كاينش بحالو، وكان شي واحد بحالو اخوان انا نتسطى والله. بغيت نقاد ال rythme هذا ولكن ما لقيتوش، لقيتو في ارمانيا، ارماني راي، والله واعر واعر، top top الاخوان. والله الاخوان ضحكاتنا الموسيقى، والله عجبني ال rythme ديالها. عرفت درت la réaction اخوان، سمحوا لي، ولكن ال rythme ديالها راه كيعطي واحد النغمة اشكال زوينة زوينه، كتحسوا بها ملي كتفرجوا فيه، كتحسوا بالنغمه. والله الاخوان الصراحة كتقال. المهم الاخوان، كنشكركم على الموسيقى المميزة، ونتمنى لكم عجبكم الحال. كنتمنى كاع الناس اللي يتفرجوا فيا في هاد ال réaction ديال ارمينيا، احسن موسيقى في العالم واحسن rythme. الناس ما سمعوش هذا ال rythme او ما كيسمعوه، ممكن تكتبوا التعليق، شوفوا هذا الراي ديالي واش مزيان ولا لا، réaction ديال ارمينيا. وشكرا، شكرا، كنشكر الجزائريين دخلوا عندي، مرحبا بكم، وكنشكر كاع الجميع، وانا من المغرب، والسلام عليكم. Abonnez، partagez، like، subscribe، تهلاو.